أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم سنخصصه للدرس الثاني الذي هو مبادئ الاستراتيغرافية وتقسيم الزمن الجيولوجي les principes stratigraphiques et l'établissement de l'échelle stratigraphique. إذن هذه الحصة الأولى غنتعرفوا فيها على مبادئ الاستراتيغرافية مع أسئلة اللي ممكن تعطاكم في الامتحان. غنبداو مقدمة. Pour raconter l'histoire de la Terre, il faut se situer dans le temps, les uns par rapport aux autres, les formations et les événements géologiques. باش نعرفوا تاريخ الأرض خصنا نعرفوا كيفاش أننا يعني نوضعوا هاد الأحداث الجيولوجية وهاد التكوينات اللي كاينة على مستوى الكرة الأرضية في واحد السلم يعني زمني. اذا اللي غادي يساعدنا باش اننا نستطيعوا نوصلوا لهذا التقسيم الزمني هو ما يسمى بلا stratigraphie. Donc c'est quoi la stratigraphie? S'occupe à l'établissement à partir des relations géométriques observées entre les roches, des relations temporelles dans le but de reconstituer une chronologie. La position des strates permet d'obtenir des formations sur la chronologie relative de leur formation les uns par rapport aux autres. L'établissement de cette chronologie est basé sur l'usage de principes stratigraphiques. إذا بخلاصة لا ستراتيغرافي شناهي؟ هي أننا كنمشيو كنشوفو الشكل ديال لي كوش و لي سترات سيديمونتيغ، يعني كنشوفو الطبقات الصخرية كيف تتموضع، يعني كيف تتموضع بصفة عامة، واش كاين تموضع أفقي ولا كاين مقاطع. إذا من هذه الملاحظة يتمكن لنا من أننا نوضعو ما يسمى بالتقسيم الزمني النسبي. دونك فهو اذا انا غنعتمدوا على مبادئ الاستراتيغرافيه غيكون عندنا فقط واحد يعني واحد العلاقه زمنيه نسبيه، الهدف منها بناء هاد التراتبيه الزمنيه. اذا السؤال شنو هي؟ اذا السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه خلال هذا الجزء: quels sont les principes qui permettent d'établir l'établissement de cette chronologie relative. اذا شنو هما هاد المبادئ اللي غنعتمدوا عليها؟ اذا غنبداو بالمبدا الاول، la datation relative, principe de la stratigraphie. إذن أول مبدأ ce qu'on appelle le principe de superposition أو ما يسمى بمبدأ التراكب. إذن هذا المبدأ كيمكنني بطبيعة الحال في غياب أي تشوه تكتوني أني ندير لا كرونولوجي ولا واحد العلاقة زمنية بين الطبقات الرسوبية، بحيث أن الطبقات اللي كتكون في الأسفل كتكون دائما الأقدم واللي كتكون في الأعلى كتكون دائما الأحدث. بمعنى مثلا عندي سترات 1 سترات 2 سترات 3 سترات 4، اللي كاينه في الأسفل سي لو سترات 1، دونك سي لو بلوز أونسيان، دونك سي لا كوش لا بلوز أونسيان. اللي تبعها دونك رقم 2 سي بلو ريسونت كو لا كوش 1، 3 بلو ريسونت كو 2، 4 بلو ريسونت كو 3. بطريقة أخرى نقدروا نقولوا 1 plus ancien que 2, 2 plus ancien que 3, 3 plus ancien que 4. إذن تلخيص ديال مبدأ التراكب هو البرانسيب دو سوبربوزيسيون اون ابسونس دو توت ديفورماسيون، سيتادير يعني في غياب جميع أي تشوهات تكتونية، يعني ما يكون خص ما يكون عندي حتى شي تشوه تكتوني، يعني ما يكون عندي فالق، ما تكون عندي طية، ما يكون عندي حتى حاجة. Une couche sédimentaire est plus récente que celle qui le recouvre et plus ancienne que celle qui la recouvre. إذن كل طبقة صخرية وكل طبقة رسوبية هي أحدث من الطبقة التي تغطي وأقدم من الطبقة المغطاة. إذن قلنا أنه لا يمكن استعمال هذا المبدأ في وجود تشوهات. إذا مثل هاد لي سكون ابي لي فورماسيون تكتونيك اللي ممكن نلقاو مثلا هاد لي تيراس ايطاجي اللي شفتوهم في الدرس السابق. دونك بالنسبه لي تيراس ايطاجي غوغاردي، دونك بالنسبه للتكون تيكون عندي العكس، دونك اللي كتكون في الاعلى كتكون اقدم واللي كتكون في الاسفل كتكون احدث، وهذا يعني عكس مبدأ التراكب. بالنسبه لابلي كوشي اللي هي طيه الراقده، دونك غتلاحظوا كيكون عندي في الاعلى كتكون طبقه حديثه وفي الوسط كتكون طبقات قديمه
وفي الاسفل كتكون طبقه حديثه. دونك ها هي ديالي الفوق، ها هي دي فوالا. دونك في الاسفل كتكون طبقات الحديثه، في الوسط الطبقات القديمه، في الاعلى الطبقات الحديثه. وبالتالي فهذا لا يمكن في هذه الحاله تطبيق مبدا التراكب. دونك on peut pas utiliser le principe de superposition de cette cas là. حاله اخرى اللي ما يمكنش نستعملوا فيها هذا المبدا سكون ابي لا فاي انفيرس، او ما يسمى بالفالق المعكوس. علاش؟ لان في الفالق المعكوس يعني ملي كيكون عندي انكسار ديال الطبقات، يعني طبقه تصعد فوق الطبقه الاخرى، وبالتالي هذا يغير ترتيب الطبقات السابق، وبالتالي كيكون عندي يعني طبقات قديمه فوق الطبقات الحديثه. اذا هذا عكس مبدا التراكب. اذا غنعطيكم هنا بعض الاسئله اللي ممكن تساعدكم في اجتياز الامتحان وكذلك فهم جيد لهاد المبادئ. اولا déterminer la chronologie relative du dépôt du couche sédimentaire 1 2 3 et 4 en gestion votre réponse. السؤال يطلب اننا نديروا علاقه ترابطيه وعلاقه زمنيه نسبيه بين هاد الطبقات الصخريه. السؤال الثاني dégager les limites du principe de superposition. اذا باش نجاوبوا على السؤال الاول، اولا la couche 1 est plus ancienne que la couche 2. Celle-ci est plus ancienne que la couche 3. Cette dernière est plus ancienne que la couche 4. Selon le principe de superposition, une couche est plus ancienne que celle qui l'a recouverte. Donc هذا هو الجواب اللي ممكن تعتمدوه في جميع الأسئلة اللي تعطاكم بحال هذا الشكل. السؤال الثاني لي ليميت دو برينسيپ دو سوبربوزيسيون، دونك اللي هضرنا عليهم لي تيراس فلوفياتيل. علاش؟ باسكو ils sont ordonnés inversement. La strate en bas est plus récente alors que celle d'en haut est plus ancienne. donc اللي لتحت حديثه واللي الفوق قديمه، وهذا عكس مبدا التراكب. بالنسبه للطيه الراقده couche ولا بلي كوشي les strates peuvent être ordonnées différemment. donc بالنسبه للطيه الراقده ترتيب الطبقات كيكون مخالف لمبدا التراكب. faille inverse. Les strates subissent des glissements permettant de changer leur position initiale. إذا كما شرحت لكم قبيله أن الفالق المعكوس فهو يعكس ترتيب الطبقات، وبالتالي لا يمكن استعمال المبدأ في هذه الحالة. نمشيو للمبدأ الثاني سكون ابيل برينسيپ دو كونتينيتي أو مبدأ الاستمرارية. اش يقول هذا المبدأ؟ أن إلا عندي نفس الطبقة في السرير ديال الطبقة الصخرية وفي لو توا في السقف، عندي نفس الطبقة في السقف ونفس الطبقة في السرير، داكور، فإن الطبقات التي توجد في الوسط فلها نفس العمر، داكور. دائما كتكون عندي طبقة يكون عندها طبقة في الأعلى وطبقة في الأسفل، يكون عندهم نفس الطبقات اللي في الأعلى واللي في الأسفل، فإنها الطبقتين لهما نفس العمر. إذن une strate est de même âge sur toute son étendue. إذن هاد لا كوش ولا السترات عندها نفس العمر خلال الامتداد ديالها كله. quel que soit son faciès، مهما كان نوع المكونات الصخرية، بشرط à condition qu'il est limité par les mêmes couches à la base et au sommet. بشرط أن يكون عندها نفس الطبقات في الأعلى ونفس الطبقات في الأسفل. إذا غادي نعطيكم سؤال، غادي غنشوفوا، لاحظوا معايا هاد الرسم هاد الشكل. إذا نشوفوا معايا هنايا طبقة 2 وطبقة 2 بريم. إذا طبقة 2 و 2 بريم نفس الطبقة اللي في الأعلى نفس الطبقة اللي في الأسفل، لكن بالنسبة ل2 و 2 بريم كيبان لي بلي كاين تغير ديال الفاسيي، يعني نوع ديال الصخور. إذا هنا بالنسبة ل2 بريم سي دو كالكير، بالنسبة ل2 فهو دو جيبس. السؤال établir la chronologie la corrélation chronologique entre la couche 2 et 2 prime. إذا غادي نديرو العلاقة الزمنية، العلاقة التراتبية الزمنية بين الطبقة 2 و 2 بريم. بطبيعة الحال en justifiant la réponse.
لا جوستيف دائما كنستعملوا المبدا المعتمد، هذا باش كنجوستيفيو لا ريبونس. دونك شنو غنقولوا هنايا؟ لاحظوا معايا، طبقه اثنان واثنان بريم عندهم نفس الطبقه في الاعلى، نفس الطبقه في الاسفل، اذا على حسب مبدا الاستمراريه فلهما نفس العمر. إذا الجواب les strates 2 et 2 prime sont limités par la même strate du bas et par la même strate du haut. Donc ils ont le même âge. نمشيو للمبدا الثالث اللي هو برانسيب دو ريكوبمون او مبدا التقاطع. اذا مبدا التقاطع شنو تيقول ليا؟ اذا ملي كنهضر على تقاطع غالبا تيكونوا احداث، يعني سكون ابي دي زيفينمون جيولوجيك اللي تيقطعوا ليا الطبقات الصخريه. مثلا عندي هنايا لا فاي او الفالق، مثلا هنا سكون ابي لو فيلون غرانيتيك او العرق معدني، شوفوا انه تيقطع هذه الطبقه، ها هو لو فيلون اف، هما لي سترات اس، سترات الطبقات الصخريه. دونك روغاردي علاش تيقول لي هذا المبدا؟ تيقول لي ان اي حدث تيقطع لي الطبقات الصخريه دائما تيكون هو الاحدث. داكوغ. لو برينسيپ دو ريكوبمون توت ستركتور جيولوجيك، كيما بغات تكون هاد البنيه الجيولوجيه فاي ماسيف غرانيتيك فيلون qui recoupe une autre structure géologique et plus récente que cette dernière. إذا ديما تيكون الحدث الجيولوجي هو دائما الأحدث. علاش؟ لأنه تيقطع ليا الطبقات. إذا باش نجيستيفي لا ريبونس ديالي خاصني نرد البال واش داك الحدث يا إما لافاي يا إما ماسيف غرانيتيك تيقطع لي الطبقات. دونك غنعطيكم هنايا une question. Donc, situé par chronologie relative, d'une part, l'âge de la faille par rapport aux strates 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Donc, regardez. Donc, il y a la faille F, il y a les strates de 1 à 6. Donc, on va situer par chronologie, donc la corrélation chronologique, les deux, la faille et les strates. Donc, لاحظوا معايا أن strates, أن la faille كتقطع ليا les strates. Donc, شكون اللي غيكون أحدث؟ هي la faille. وهاد les strates هما الأقدم. السؤال الثاني d'autre part l'âge de filon ها هو filon F par rapport au strate nommé S. donc هاد السترات nommé S ها هو شكون اللي غيكون الأحدث، شكون اللي غيكون الأقدم؟ بطبيعة الحال on justifie la réponse. donc شنو هو الجواب؟ selon le principe de recoupement la faille est plus récente que les couches 1, 2, 3, 4, 5 et 6. علاش؟ car la faille recoupe toutes ces couches. الجواب أن على حسب مبدأ التقاطع أن الفالق هو أحدث من طبقات 1 إلى 6. لماذا؟ لأن هذا الفالق يقطع كل هذه الطبقات. بالنسبة للسؤال الثاني même chose pour le filon F dont la figure 4 il est plus récent que les strates S. donc عندي الفيلون F حتى هو كيقطع ليا les strates S. donc F le filon F est le plus récent. نشوفوا المبدا الاخير سكون ابيل برانسيب دانكلوزيون او ما يسمى بمبدا التضمن. مبدا التضمن تيقول لي ان اي حاجه ان اوبجي انكلو دون زين كوش سيديمونتير، يعني اي اوبجي مثلا عندي هنايا هاد لا روش ار وعندي الطبقات 1 2 و 3 ديما تيكون هو الاقدم من الطبقه. داكور من ديك لاكوش. مثلا عندي هنايا لاكوش 2 كاين فيها هاد لوبجي ار ولا هاد لا روش ار. هاد لا روش ار هي اللي اقدم من طبقه 2. السؤال مثلا عندي هنا في هاد الكونغلوميرا هاد التجمع ديال هاد الصخور في هاد الكونغلوميرا، عندي هنايا لو سيمون وعندي هنايا هاد لي غالي. دونك شكون دونك في الداخل ديال هاد الطبقه عندي هاد لي غالي هاد الاحجار. السؤال établir la chronologie relative entre les galets et la couche de conglomérat. دونك شكون اللي غيكون اقدم شكون اللي غيكون احدث؟ بطبيعه الحال اللي اقدم هو اللي لداخل واللي احدث اللي هو لا كوش. جواب selon le principe d'inclusion les galets sont antérieurs c'est-à-dire anciens à la couche de conglomérat. وبالتالي غنكون سالينا المبادئ ديال الاستراتيغرافيه، ونشوفكم في الحصه الثانيه في الفيديو المقبل ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس لي برانسيب stratigraphiques et la subdivision du temps géologique. إذن مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس
مبادئ الاستراتيغرافية وتقسيم الزمن الجيولوجي. إذا في هذا الجزء غنتعرفوا على أولا définition d'un fossile، تعريف المستحدثات. شنو هما les fossiles stratigraphiques. Donc c'est quoi les fossiles stratigraphiques? C'est quoi les fossiles d'Ophatie? Donc on va étudier les caractéristiques de chaque type de fossile. Et enfin on va étudier un principe qui s'appelle principe d'identité paléontologique. Donc على بركة الله. إذن un fossile est le reste d'animal ou d'un végétal généralement minéralisé. Donc هو بقايا ديال حيوان ولا نبات غالبا تيكون مينيراليزي، يعني كيتحول الى يعني معدن، بمعنى صخرة يعني متحجرة، او بيان سون سامبل مولاج، او فقط يعني داك الجزء الصلب منه كيتحول الى يعني يعني يتسخر وكيعطينا داك الشكل ديال الجسم ديالو كيف ما كان يعني في السابق. conservé dans une roche sédimentaire، يعني تم الاحتفاظ به داخل صخور رسوبية. Donc, chaque fossile se caractérise par des critères morphologiques spécifiques qui permettent de le reconnaître. Donc, كل مستحاث يتميز ب يعني خصائص مورفولوجية خاصة به كتمكننا من أن نتعرفوا عليه. Donc, on distingue deux types de fossiles selon leur intérêt. دونك غادي نميزو بين جوج الانواع ديال المستحدثات على حسب الاهميه ديالها. اذا بالنسبه لي فوسيل ستراتيغرافيك او المستحدثات الاستراتيغرافيه utilisés pour la datation des couches. دونك هاد لي فوسيل ستراتيغرافيك او المستحدثات الاستراتيغرافيه الدور ديالها هي تاريخ الطبقات الرسوبيه. اما بالنسبه لي فوسيل دوفاسيي utilisés pour déterminer les conditions paléoécologiques. اذا الدور ديالها هو يعني التعرف على الظروف يعني الوسط الايكولوجي، الوسط عيش تلك الكائنات يعني في قديم الزمان كيف كانت، او كيف كان الوسط العيش هذه الكائنات هذه ملايين السنين. دونك كي كاركتيريز لو ميليو دو سيديمونطاسيون. دونك غادي نبداو بلي فوسيل ستراتيغرافيك او المستحدثات الاستراتيغرافيه. علاش هي مهمه لتاريخ الصخور الرسوبيه؟ ان هاد كلمه التاريخ هي علاش كنبحثوا حنايا في الدرس ديال الاستراتيغرافيه. دونك بالتالي الا كنا غادي نبحثوا على التاريخ ديال اون كوش نورمالمون ما غاديش تستعملوا لي فوسيل دوفاسيي، مي غادي نبحثوا على لي فوسيل ستراتيغرافيك، سو سكون ابل لي بون فوسيل ستراتيغرافيك. دونك علاش؟ لان عندهم مميزات خاصه. نتعرفوا على هاد المميزات. une grande extension géographique، توزيع جغرافي واسع. une forte abondance، évolution rapide. donc تواجد كثير جد متواجدة وتطور سريع في الزمن. une étendue verticale limitée، courte durée de vie. donc تطور زمني يعني قصير. دونك مدة العيش ديال هاد الكائنات فهي مدة قصيرة. مثال اللي كنخدموا به ديما في التاريخ ديال الصخور الرسوبيه، اهم هاد الامثله سو سكون ابل لي زامونيت. هما هادو اللي كتشوفوا في الصوره، هما هادو لي زامونيت. دونك سو سون دي موليسك، يعني هي يعني تابعه للصنف ديال الحلزونيات apparu au début de l'ère secondaire. دونك هاد النوع ديال المستحدثات الاستراتيغرافيه سكون ابل لي زامونيت هي مهمه لتاريخ لير سكوندير. وفيما كنشوف هاد لي زامونيت غادي نقول مباشره بلي انها disparu à la fin de cette ère. يعني هذيك المستحدثه ظهرت واختفت في نفس هاد لير هذا سكوندير، يعني في العصر الثاني. connu par une grande expansion géographique abondante et à évolution rapide. Donc de bons fossiles stratigraphiques pour la datation de l'ère secondaire le mésozoïque. Donc غادي لي زامونيت مهمه جدا لتاريخ لير سكوندير. علاش؟ لانها طورت في هاد لير هذا واختفت في النهايه ديالو. دونك سي ان بون فوسيل ستراتيغرافيك. اذا هي مستحدثات استراتيغرافيه جيده لتاريخ لو ميزوزويك. نوع آخر من المستحدثات الاستراتيغرافية
الجيدة سكون ابل لي تريلوبيت أو ثلاثية الفصوص. علاش كتسمى ثلاثية الفصوص؟ لأنها كتكون من ثلاثة الفصوص، الفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث، وكتسمى تريلوب يعني ثلاثية الفصوص. Aussi connus par les mêmes caractéristiques peuvent être utilisés pour la datation des paléozoïques. Donc هاد التريلوبيت كنستعملوها لتأريخ الزمن الأول ce qu'on appelle l'ère primaire car ils sont apparus au Cambrien et disparus à la fin du Permien. الآن غادي نمشيو نتعرفوا على مميزات لي فوسيل دو فاسيي. دونك مميزات لي فوسيل دو فاسيي و ان بون فوسيل دو فاسيي une large expansion temporelle يعني تطور في الزمن جد طويل، يعني تواجدها على الزمن الجيولوجي طويل جدا عكس فوسيل stratigraphique. Une distribution géologique très étroite est liée aux conditions écologiques، توزيع جغرافي جد ضيق وخصوصا أنه يعني مرتبط بالظروف الإيكولوجية. Une évolution très lente، تطور جد بطيء. من بين هاد الأنواع ديال لي فوسيل دو فاسيي هادي اللي كتشوفوا في الصورة سكون ابل لي نوتيل، هادي راه هي صورة حية وهادي صورة يعني لي نوتيل متحجرة يعني دي فوسيل. دونك كتبين بأن هاد لي نوتيل مازال عايشة إلى الآن. دونك سي ان بون فوسيل دو فاسيي car il a une longue extension verticale du Carbonifère jusqu'à l'actuel. donc هو بدا من الكربونيفير إلى وقتنا الحالي، يعني باقي متواجد. Évolution très lente et occupe des milieux marins à profondeur qui peuvent atteindre 600 à 800 mètres. donc هاد الفوسيل هذا أو هاد الكائن هذا هو لونتيل سي ان بون فوسيل دو فاسيي. دونك ملي كنشوف هاد الفوسيل هذا في ان سترات في اون سترات، دونك اشنو غادي نقول باللي سي لي كونديسيون ايكولوجيك في هذا الوسط انها كتميز ب يعني ان بروفوندور واحد العمق ديال الماء بين 600 حتى ل 800 متر. نوع اخر من لي فوسيل دو فاسيي سكون ابل لي ريسيف كوراليان او الحيز المرجاني qui ont des exigences écologiques très strictes et constituent d'excellentes archives du climat et du milieu marin. donc هذا صورة لي ريسيف كوراليان مينيراليزي وهذا صورة حالية لي ريسيف كوراليان. دونك راكم تعرفوا بلي لي ريسيف كوراليان يعني كتواجد في واحد المناخ اللي هو جد متميز، حيث ان المنطقه اللي كيكون فيها لي ريسيف كوراليين كتميز بمياه يعني قليله، مياه يعني دافئه مداريه، ثم يعني مياه اللي هي هادئه يعني ما كتعرفش امواج اللي هي كبيره. دونك كل هاد الظروف تواجد هاد الريسيف كتمكننا باننا نعرفوا سكون ابل لي كونديسيون paléoécologique ديال لو ميليو étudié. هذا غيمكننا باش اننا نخدموا بواحد لو برينسيپ اللي غنستعملوا فيه هاد لي فوسيل سكون ابل برينسيپ ديدونتيتي باليونتولوجيك. بالنسبه لاستعمال هاد لو برينسيپ ما كيمكنش نستعملوه اون يوتيليزون ان فوسيل دو فاسيي، مي كنستعملوه فقط بتواجد فقط لي فوسيل ستراتيغرافيك. دونك شنو الدور ديال هاد لو برينسيپ هو il permet de corréler entre deux strates très éloignées. دونك يمكننا اننا نعرفوا لاج ديال دو كوش واخا كيكونوا بعاد بكيلومترات طويله من اننا نعرفوا التاريخ ديالهم، بحيث ان لا كوش اللي كتحتوي على نفس الفوسيل ستراتيغرافيك فلها نفس العمر، رغم انه يعني كيكون انها عندي اختلاف في لو فاسيي داكور يعني في المكونات الصخريه، واخا انها بعيده يعني عن بعضها البعض بكيلومترات طويله. دونك اشنو تيقول لي هذا لو برينسيپ؟ deux couches contenant les mêmes fossiles stratigraphiques ont le même âge. دونك جوج ديال الطبقات الصخريه تحتويان على نفس المستحدثات الاستراتيغرافيه فلها نفس العمر.
غادي نقترح عليكم بعض التمارين وبعض الاسئله باش نزيدو نفهموا كيفاش غنخدموا بهذا لو برينسيپ هذا. دونك عندي هنايا دو كولون ستراتيغرافيك d'accord très éloigné presque 10 000 kilomètres. أولا السؤال établir la corrélation chronologique entre les couches de la zone A et les couches de la zone هاد la zone هادي ولا B. Justifiez votre réponse. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Donc les zones ou les strates qui contiennent les mêmes fossiles stratigraphiques ont le même âge selon le principe d'identité paléontologique. Donc اشنو غادي نقولو هنايا pour corréler la couche B de la zone A et la couche H de la zone B contenant le même fossile stratigraphique. هما فيهم نفس le fossile stratigraphique, donc ils ont le même âge selon le principe d'identité paléontologique. إذا لهم نفس العمر بالاعتماد على مبدأ تماثل الاستحاثي أو تماثل الاستحاثي. نفس الشيء بالنسبة لكوش دي مع K هي et G avec M. Même chose. Deuxième question. déduire l'importance de ce principe. إذا شنو هي أهمية استعمال هذا المبدأ. Donc كما قلت لكم tout à l'heure, le principe d'identité paléontologique permet de corréler des séries sédimentaires très éloignées. Donc الهدف منه هو أننا كنقدروا نديروا corrélation chronologique entre deux couches qui sont très éloignées يعني بعاد من بعضياتهم بكيلومترات طويلة. نمشيو للسؤال الثالث. suggérer deux limites possibles de ce principe. يعني شنو هي الحدود اللي ما يمكنش نستعملوا فيها هذا البرانسيب. دونك غنتعرفوا عليهم. اولا l'absence des fossiles stratigraphiques. دونك غياب المستحاثات الاستراتيغرافيه كتمنعنا باش اننا نستعملوا هذا البرانسيب. ثاني la migration spatio-temporelle. دونك هجره المكانيه والزمانيه لهاد المستحاثات. دونك الهجره ديالها من ظروف معينه تكتونات الصفائح اكسترا. دونك وتوجد احداث جيولوجيه مكنات من ان هاد المستحاثات كتغير المكان ديالها بشكل غير طبيعي. دونك ça veut dire que les fossiles peuvent quitter leur strat d'origine. بمعنى ان هاد المستحاثات ممكن انها يعني تبعد تكيتي لو سترات دوريجين يعني الصخور الرسوبيه الاصليه اللي كانت متواجده فيها. وبالتالي في هذه الحاله لا يمكننا الاعتماد على هذا المبدا. اذا غادي نشوفكم في الجزء الثالث من هذا الدرس. شكرا على التتبع ديالكم. ما تنساوش الا كان عجبكم الفيديو تخليو لي جيم وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. كنشكركم على التتبع ديالكم ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. اعزائي التلاميذ مرحبا بكم في فيديو جديد. اذا فيديو اليوم غادي يكون على recherche de subdivision géochronologique او البحث عن تقسيم الزمن الجيولوجي. الوغ بالنسبه لهاد الفقره انا غنقسمها لمجموعه ديال الفيديوهات لان خصها الشرح يكون يعني بالتفصيل وبالتالي ما غاديش ندير لكم فيديو طويل ولكن غادي نقسمو الى مجموعه الفيديوهات. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فيه لا ديسكوردانس جيولوجيك وغادي نشوفوا فيه لا لاكون سيديمونتير ولا ستراتيغرافيك. داكوغ. الوغ كما كتعرفوا باللي العمر ديال الارض فهو 4.5 مليار سنه. داكوغ. وهو واحد العمر الجيولوجي طويل جدا. اذا الانسان خلال هاد العمر الطويل اللي يعني ديال الكره الارضيه فهو تطرح مجموعه الاسئله على الاحداث الجيولوجيه الكبيره اللي وقعت على سطح الكره الارضيه. مثلا بعض الجبال الضخمه اللي غيرت الشكل الخارجي ديال الكره الارضيه امتى ظهرت وكيفاش ومتى ظهرت الديناصورات وكيفاش اختفت واش من حقبه زمنيه. الانسان متى ظهر النباتات الكائنات الدقيقه. كل هاد الاسئله غادي نقدروا يعني نجاوبوا عليها في هذه الفقره اللي غندرسوا فيها مجموعه ديال العناصر اللي غتمكننا من تقسيم الزمن الجيولوجي لان ما كنتحدثوش ب100 ولا 200 ولا 300 سنه ولكن كنتحدثوا بملايير سنوات.
دونك هذا غادي يخصنا يعني دي زيليمون اللي هي دقيقه وعندها علاقه بداكشي اللي شفناه في الدرس الفايت ديال لا ستراتيغرافي ديال لي برينسيپ ستراتيغرافيك. داكور باش نقدروا اننا نتموقعوا في وسط هاد السنوات الطويله الجيولوجيه او الزمن الجيولوجي. اذا اول حاجه غادي نبداو هو ليمون اللي تري امبورطون اللي هو سكون ابل لا ديسكوردونس جيولوجيك او ما يسمى بالتنافر الجيولوجي. اذا اسم على مسمى ديسكوردونس بمعنى يعني واحد جوج ديال الطبقات. غوغاردي مثلا هاد الطبقه اللي الفوق مع الطبقه اللي التحت كاين كيبان ليا بلي كاين فرق واضح بين توضع هاد الطبقه وتشكلها وهاد الطبقه اللي الفوق. دونك لا سيري اللي التحت مع لا سيري اللي الفوق. دونك لي زيتاب دو فورماسيون ديال ديسكوردونس او ما يسمى مراحل تكون هذا التنافر الجيولوجي. اولا تيكون عندي ديبو يعني توضع طبقات بطريقه اللي هي عاديه اوريزونتال يعني اوريزونتال. ابري كيوقع ليا سكون ابل بليسمون او سوليفمون. بليسمون اي سوليفمون يعني كيتطوى ليا ديك الطبقات كتطوى بطبيعه الحال تدخل قوى الضغط في الجوانب يعني قوى الضغط. من بعد اش كيوقع واحد الجزء الخارجي اللي تيولي خارج ديال الماء لان تيكون عندي سوليفمون يعني الرفع ديال هاد الكتل كتعرض للحد. دونك كيختفي واحد الجزء منها. من بعد عند اختفائها يعني يبدا الترسب من جديد يعني دي نوفو ديبو. دونك ملي كيبدا الترسب من جديد كترسب ليا طبقات رسوبيه جديده على الطبقات القديمه. دونك هاد النوع ديال ديسكوردونس يسابيل ديسكوردونس اونغولار او ما يسمى بالتنافر الزاويه يعني تيدير ليا زاويه. ريغاردي دونك كيدير ليا زاويه مع الطبقات القديمه والطبقات الحديثه كدير لي واحد الزاويه وبالتالي كنسميه ديسكوردونس اونغولار. دونك الا كنا غنديروا تعريف للديسكوردونس هو سي ان كونتاكت انورمال يعني واحد اتصال غير طبيعي بين جوج ديال لي سيري دو سترات entre deux couches géologiques. La couche la plus récente repose horizontalement sur des couches plissées et érodées antérieurement à son dépôt. يعني كتوضع ليا طبقات افقيه على طبقات يا اما تعرضت للطي والحد. دونك هاد الفرق بيناتهم كيتسمى لا ديسكوردونس. دونك عندي دو تيب دو ديسكوردونس. عندي النوع الاول التيب الاول ها هو ملي تيكون عندي طبقات ملي تتعرض للطي وطبقات اللي تعرضت للطي. شنو غنسميو كل واحد فيهم كيفاش تشكل؟ نبداو بالاول. دونك غادي نفا بوزي دي كيسيون دابري سيت فيغور هاد لا فيغور هادي ا او بي nommer les deux types de discordance géologique et montrer comment ils sont-ils formés. بالنسبه لهاد لي كيسيون راه تيتعطاو غالبا في الفروض. ردوا البال راه يقدر عندكم البروف هاد لي زيتاب دو فورماسيون دي ديسكوردونس de montrer l'importance de ces discordances géologiques dans l'établissement des subdivisions chronologiques. دونك غادي نشوفوا الدور ديال هاد الديسكوردونس في تقسيم الزمن الجيولوجي. غنبداو بالسؤال الاول. النوع الاول ديال ديسكوردونس كون ابل ديسكوردونس باراليل او التنافر الموازي. باراليل موازي. كيف موازي؟ ان الطبقات القديمه تتوضع عليها طبقات حديثه داكوغ ولم تتعرض للطبقات القديمه لاي ايفينمون جيولوجيك يعني لم تتعرض لاي حادث لم تتعرض للطي بالتالي فقط تعرضت للحد ثم تتوضعت عليها طبقات حديثه. دونك سو فورم لورسكو لي كوش انسيان نو سوبي كو ليروزيون. دونك الطبقات القديمه ما تعرضت الا للحد et qu'elle reste parallèle avec les couches récentes. Donc كتبقى متوازيه مع الطبقات الحديثه اللي كتوضع d'une manière horizontale. نشوفوا النوع الثاني ce qu'on appelle discordance angulaire se forme lorsque les couches anciennes ont été plissées par des mouvements tectoniques et érodées avant que les sédiments récents se déposent dessus. دونك اولا قبل ما توضع ليا الطبقات الحديثه تعرضت الطبقات القديمه للطي والحد ثم توفرت ظروف الترسب فترسبت الطبقات الحديثه اللي كاين في السطح. غالبا ملي تيكون عندي هذا الانقطاع في الترسب بمعنى تيتغير ليا وسط الترسب كنمشي من وسط مائي لوسط هوائي لان الوسط الهوائي هو اللي تيكون فيه الحد وبالتالي إعادة الترسب من جديد الطبقات الحديثة فهو دليل على تغير من جديد ظروف الترسب يا إما صعود أو تجاوز بحري يعني كاين عندي البحر في هذه المنطقة من جديد وبالتالي ترسبت لي الطبقات الحديثة.
الآن غادي نهضروا على les étapes de formation des discordances angulaires. هنا عندي فيه الشرح ديال مراحل تكون التنافر الزاوي. ردوا البال، لان الا كنت غادي نهضر على لا ديسكوردونس باراليل غادي خصني نحيد هاد لو بليسمون هذا، يعني الطي. فقط غنحتفظ بديبو دي سيديمون سو فورم دو كوش هوريزونتال et érosion puis nouveau dépôt. Alors, concernant la discordance angulaire, ردوا معايا البال وهذا خذوا هاد لي زيتاب كتبوهم وحفظوهم لانهم ممكن تلقاوهم في الفرض غالبا تيتحطوا. دونك ديبو دي سيديمون سو فورم دو كوش هوريزونتال، من بعد بليسمون يعني طي بليسمون دو سي كوش سويت ا دي موفمون تكتونيك، يعني لقوى تكتونيه تعرضت هذه الطبقات للطي. من بعد ايروزيون دو بارتي سولوفي دي كوش، يعني الطبقات اللي ترفعات تعرضت للحت من جديد. عندي نوفو ديبو دوطخ كوش بلي ريسونت، يعني وتوضع في الاخير طبقات جديده على الطبقات القديمه. الان غنشوفوا اهميه la discordance géologique dans l'établissement des subdivisions chronologiques. Alors, les discordances géologiques correspondent à des discontinuités de sédimentation. Donc, هاد التنافر الجيولوجي هو راجع إلى توقف الترسب. Ce qui facilite la détermination des limites des étages. Donc, اللي كيسهل لينا باش أننا نعرفوا حدود طوابق الطابق. D'accord؟ او سيستم والنظام. دونك هاد الكلمات ديال ايطاج اي سيستم غادي نشوفوهم يعني بالتفصيل. ما غنهضروا على ستراتوتيب. الان غنهضروا على سكون نابيل لا لاكين ستراتيغرافيك او كتسمى كذلك لاكين سيديمونتير. اذا شنو هي لا لاكين ستراتيغرافيك؟ دونك اون لاكين هي فجوه يعني كيكون عندي طبقات موجوده في منطقه وغائبه في منطقه ثانيه، وكنطرحوا تساؤل اين يعني سبب غياب هاد الطبقات في مثلا لوكاليتي اكس وتواجدها مثلا في منطقه اخرى. اذا لاحظوا معايا بداو بهذا الشرح ديال هاد الوثيقه. شوفوا لوكاليتي اكس عندي ا بي سي دي هاد لي سترات، اي لا nous avons l'absence de strate B. السؤال هو شنو وقع ملي توضعات هنايا في نفس الزمن الجيولوجي هاد الطبقات وتوضعات هنايا كذلك نفس الطبقات، ولكن عندي واحد لاكوش اللي هي غائبه. هذا هو سكون ابيل لا لاكوش ستراتيغرافيك، يعني غياب جزء من الطبقات ولا طبقات كلها. داكوغ، غيابها، وهذا سكون ابيل لا لاكوش ستراتيغرافيك. نطرحوا سؤال باش نقدروا نفهموا la lacune stratigraphique. La question 1, comparer la succession des strates dans les deux localités X, Y. constatez-vous. Donc إلا قارنا la localité X مع localité Y، لاحظوا معايا هنايا comme tout à l'heure de ce qu'on a dit، عندنا l'absence du strate B، غياب la couche B. Jawab, d'après les figures 1 et 2, on observe que la strate B est présente dans la localité X et absente dans la localité Y. Donc هذا هو الفرق بيناتهم. بمعنى غادي خلينا هادشي ديروا واحد التعريف سهل وبسيط لا لاكون ستراتيغرافيك ممكن تعتمدوه في الفرض. l'absence d'une strate ou l'ensemble des strates dans une série sédimentaire constitue une lacune sédimentaire ou lacune stratigraphique. donc غياب طبقة أو مجموعة ديال الطبقات داكوغ رسوبية يشكل الفجوة الاستراتيغرافية. دونك هذا هو الترجمة بالعربية. دونك الان غادي نديرو اون اكسبليكاسيون ديال لا فورماسيون ديال لاكون ستراتيغرافيك، كيفاش تكونات ليا هاد لاكون ستراتيغرافيك. دونك اولا عندنا سكون ابيل ان انتررومبسيون دو لا سيديمونطاسيون، انتررومبسيون توقف الترسب، يعني pas de dépôt. Une ou plusieurs couches ne se déposent pas dans une région qui a été peut être immergée. يعني واحد المنطقة مثلا، اذا الا كنا مثلا خدينا هاد لي دو اكس اي كانوا في نفس المنطقه. علاش؟ لان عنديها بحال ا ديال لوكاليتي اكس بحال ا ديال لوكاليتي اي، بمعنى كانوا كيترسبوا في نفس وسط الترسب. الا لاحظنا غياب بي، هذا دليل على ان في لوكاليتي اي عندي شونجمون دو ميليو دو سيديمونطاسيون، عندي واحد التغير في وسط الترسب، وبالتالي
هاد المنطقة ديال إكس داكوغ كانت فيها شروط الترسب وترسبات ليا بي، الوغ كو هنا ما كانش فيه شروط الترسب، الوغ كو هادو راه كاينين في نفس الزمن الجيولوجي. داكوغ دونك هذا راجع الى تراجع بحري، تراجع بحري. دونك الماء، السطح ديال البحر ما بقاش وتراجع ليا تراجع، بالتالي هنا ما بقاش فيه الماء، بالتالي ما يقدرش يكون عندي ترسب، وهاد المنطقه فيها الماء ديال البحر وترسبات ليا بي. من جديد عندي بحال هنا سي، بحال سي في لوكاليتي اكس يغيك، سيتادير ولاو عندي نفس ظروف الترسب في اكس يغيك، سيتادير كوا عندي عاوتاني تجاوز بحري، ان ترانسغريسيون مارين، بمعنى عاوتاني البحر طلع من جديد ووصل للمنطقه إيغريك وتوضعت لي نفس الطبقه ديال سي في اكس اي إيغريك. اي ميم شوز بور السترات دي دون لي دو لوكاليتي. دونك هذا راجع سكون ابيل لا زون فا اتر ايميرجي، يعني ما بقاش فيها الماء، تراجع ديال الماء suite à une régression marine، راجع لتراجع بحري. on parle d'une lacune sédimentaire. donc فهاد النوع هذا هو سكون ابيل فجوه ترسبيه، يعني راجعه الى غياب الترسب. النوع الاخر سكون ابيل لاكين ديروزيون، او ما يسمى بفجوه ديال الحت، هي راجعه الى حت الطبقات، غيابها عن طريق الحت. Donc les couches qui manquent dans une région se sont déposées puis elles ont disparu à cause d'une érosion. Donc عندي توضع طبقات من بعد غياب هاد الطبقات بسبب الحت، ومن جديد توضع الطبقات. دونك هنا كنلاحظ بلي عندي غياب طبقة سي، واحد جزء من الطبقة بي. دونك هاد السي هادي فين مشات؟ فهي يعني ما بقاتش ظاهرة بسبب الحد. دونك في هذه الحالة كنهضروا على une lacune d'érosion. Puis la sédimentation a repris une leçon en lacune. On parle de ce cas de lacune d'érosion أو ما يسمى بفجوة. دونك غنشوفكم في الفيديو المقبل اللي غنهضر فيكم فيه على الدورة الرسوبية وستراتوتيب، سكون ابيل سيكل سيديمونتير اي ستراتوتيب، التعريف ديالهم بالتفصيل. واذا كان عجبكم الفيديو دائما ما تنساوش لايك وبارطاجي مع فو كوليغ، وخليو لي تعليقات والاسئله ديالكم. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو المقبل. اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد في الحصه الرابعه من درس الاستراتيغرافيه وتقسيم الزمن الجيولوجي. اذا في حصه اليوم غادي نهضروا على الدوره الرسوبيه، سكون نابيل سيكل سيديمونتير، ونهضروا على ستراتوتيب او ما يسمى بالطبق. اذا بالنسبه للدوره الرسوبيه، اذا باش نفهموا المعنى ديال الدوره الرسوبيه خصنا نتعرفوا على جوج الحوايج مهمين، ما يسمى بالتجاوز والتراجع البحري، سكون ابيل اي ترانسغريسيون اي ريغريسيون مارين. بالنسبه للتجاوز البحري سكون ابيل ترانسغريسيون مارين، اذا لاحظنا عندنا هاد لا كولون ستراتيغرافيك او هاد العمود الصخري، الا كان كيتكون من رواسب حوتاتيه اللي هي ذات القد الكبير، اذا غنرمزوا ليها بهاد الدوائر على شكل حبيبات يعني ذات القد الكبير، دونك دي بارتيكول غروسيي. من بعد فوق منها رواسب حوتاتيه دقيقه اللي كتكون غالبا عباره عن طين دقيق. ثم في الاعلى غادي نلقاو رواسب كربونيه، سكون ابيل دي سيديمون كربوناتي. اذا كنلاحظوا ان هذا الترتيب فهو ترتيب اللي هو يعني عنده واحد التراتبيه من الرواسب ذات القد الكبير في يعني اتجاه رواسب ذات قد صغير. اذا عندنا واحد الترتيب سكون ابيل ان granulation décroissant، c'est-à-dire on commence des particules de grossier, puis des particules moyennes et des particules de taille très très petite. اذا مستوى البحر، اذا في البدايه كيكون عندي لا بلاج في لا زون ا، دونك ترسب وتوضع الرواسب ذات القد الكبير دي سيديمون غروسيي، نتيجه عند دي زابور ديتريتيك كونتينونتال، تليها رواسب ذات القد الصغير اللي هي ce sont des particules de petite taille.
et enfin دي سيديمون كربوناتي أو رواسب كربونية ذات القد الصغير. إذا كنلاحظ ثم يعني غادي تحول مستوى البحر من لا زون أ انطلاقا من التجاوز البحري vers لا زون بي، يعني كتغير ليا لا بلاج، يعني ناتجة عن زيادة في مستوى الماء أو انخفاض القارة. إذا من جديد غادي نبداو من جديد. إذا عندي انتقال مستوى البحر من لا زون أ vers لا زون بي، يعني نفس الترتيب. غيكون عندي توضع البارتيكول غروسيي الرمل، ثم توضع الطبقات الدقيقة من الطين، وفي الأخير توضع دي بارتيكول كربوناتي أو رواسب اللي هي رواسب دقيقة. من جديد عندي ازدياد مستوى البحر، يعني تجاوز بحري جديد، انطلاق يعني تحول لا بلاج أو لا كوت من لا زون بي فيغ لا زون سي، كيتغير ليا مستوى البحر الناتج دائما عن التجاوز البحري سكون ابي ترانسغريسيون مارين. نفس الطريقة عندي توضع يعني دي بارتيكول غروسيي ثم مواد دقيقة، وفي الأخير عندي يعني رواسب كربونية. إذن إلا لاحظتوا أن عندي تغير في عمق ديال البحر، وكنلاحظوا بأن العمود اللي كنا خدمنا عليه قبيله اللي فيه رواسب يعني ذات القد الكبير ثم رواسب دقيقة ثم رواسب كربونية في الأعلى هو اللي حصلنا عليه الآن. إذا كتلاحظوا نمشيو للتراجع البحري. إذا ماذا سيحدث في التراجع البحري؟ إذا غيكون عندي عمود صخري عكس العمود الأول. دونك في الأسفل غيكون عندي رواسب كربونية دي سيديمون كربوناتي، ثم يعني رواسب حوتاتية دقيقة، ثم رواسب حوتاتية خشنة غليظة يعني ذات طاي غروسيي. إذا غادي بطبيعة الحال نطرحو السؤال كيف تكون هذا العمود الصخري. إذا بنفس الطريقة غادي نرسمو مستوى البحر وغادي نحاولوا يعني باش نخرجوا الطريقة ديال تكون هذا العمود الصخري. إذا إلا خدينا مستوى البحر في البداية كان مستوى البحر في المنطقة أ، يعني غنرسمو مستوى البحر في المنطقة أ اللي هو كان يعني صفر نيفو زيرو. إذا في البداية توضع دائما لي بارتيكول غروسيي، تاليه يعني رواسب دقيقة، ثم في الأخير يعني رواسب كربونية اللي كتكون يعني في العمق أكثر من 10 أمتار. إذا عندي تراجع البحر. إذا المستوى ديال البحر غادي يمشي من نيفو أ إلى بي. بنفس الطريقة غيكون عندي توضع الرواسب ذات القد الكبير، تاليه رواسب ذات قد صغير، وفي الأخير رواسب كربونية. من جديد تغير مستوى البحر، يعني تراجع البحر من النقطة B إلى النقطة C، ثم توضع من جديد طبقات الرسوبية، وفي الأعلى غادي نلقى طبقات يعني ذات قد كبير ثم قد صغير ثم رواسب كربونية. وبالتالي غادي نلاحظ العمود الصخري اللي كان عندي في البداية الناتج عن يعني انسيغي ريغريسيف هو اللي حصلت عليه الآن. إذا كتلاحظوا في الأسفل عندي رواسب دقيقة كربونية، تليه رواسب دقيقة، وفي الأعلى رواسب خشنة.
إذن هذا غيمكننا من أننا نديرو الفرق بين إن سيري ترانسغريسيف و إن سيري ريغريسيف. إن سيري ترانسغريسيف تيكون فيها الرواسب الدقيقة الكربونية هي اللي في الأعلى، العكس ديالها بالنسبة للان سيري ريغريسيف اللي تيكون فيها الرواسب يعني الحتاتية في الأسفل. لي كاركتيرستيك دين سيري سيديمونتير ترانسغريسيف او مميزات يعني العمود الصخري لتجاوز بحري. Sur le terrain, dans une succession de couches, une transgression est mise en évidence par le dépôt de couches marins constituant par des sédiments carbonatés sur des couches continentales constituées des sédiments détritiques. كنلاحظوا باللي عندي دي كوش ماران هما اللي كيكونوا الفوق او رواسب بحريه كتكون الفوق، في الاسفل كيكون عندي رواسب اللي هي continentale. C'est-à-dire أن les strates la plus récentes couvrent entièrement toutes les autres strates. إذا بما أن عندنا دي كوش كونتينونت بليتو ماران اللي كاينين في الفوق، بمعنى وهم أصلا يعني رواسب اللي هي حديثة. إذا إذا كنديرو الترتيب الزمني اللي يعني توضع الطبقات، فإن الطبقة الحديثة هي اللي كتكون في الأعلى وكتغطي كل تلك المنطقة اللي عرفت ذلك التجاوز البحري. أما بالنسبة لمميزات انسيري ريغريسيف أو عمود صخري لتراجع بحري، إذا كنلاحظوا une régression est mise en évidence par dépôt des sédiments continentaux, sédiments détritiques à grains grossiers au-dessus des sédiments marins. donc العكس كيكون عندي توضع الرواسب ذات القد الكبير على الرواسب الدقيقة اللي هي الرواسب البحرية. و la strate la plus récente ne couvre pas entièrement les autres strates. إذا بما أن عندي تراجع بحري فإن يعني لاكوش لا سترات اللي هي حديثة يعني لا تغطي مجمل تلك المساحة، فقط جزئيا يعني المساحة اللي عرفت ذلك التراجع البحري. إذا غادي هاد التراجع والتجاوز البحري غادي يشكل لنا يعني واحد ما يسمى لا سيكل سيديمونتير أو الدورة الرسوبية. كيف ذلك؟ إذا إلا لاحظتوا معايا عندي في القاعدة في الأسفل عندي دي سيديمون ديتريتيك غروسيي، ثم تالي دي سيديمون فان، ثم دي سيديمون كاربوناتي. دونك هاد الجزء هذا لاحظناه في إن سيري ترانسغريسيف. داكوغ، دونك يليه دي سيديمون اللي هما فان، ثم دي سيديمون اللي هما موينمون فان، ثم دي سيديمون غروسيي اللي لاحظنا بلي هي عبارة عن إن سيري ريغريسيف. إذا كنلاحظوا باللي هذا العمود الصخري اللي سلسلة تجاوزية على عمود صخري اللي سلسلة تراجعية، إذا كل هذا الجزء اللي كنلاحظوه هنايا هو هذا الجزء هذا هو اللي تيشكل ليا يعني ان سيري ديال سيكل سيديمونتير. بمعنى la série sédimentaire est constituée de succession de deux séries sédimentaires، يعني سلسلة ديال جوج ديال لي سيري sédimentaires. Une série transgressive suivie d'une série régressive. Voilà. Donc ainsi les sédiments détritiques limitent la série du bas et du haut. بمعنى أن الرواسب اللي كتجي من كونتينون ديتريتيك من القارة كتكون في الأعلى وفي الأسفل. هذه هي مميزات يعني la série sédimentaire de la cycle sédimentaire. D'accord? Donc ainsi les sédiments détritiques limitent la série de bas en haut et les sédiments carbonés se situent au milieu. وكنلاحظوا بأن الرواسب الكربونية كتواجد في الوسط. بالتالي غادي يمكن لينا هذا من اننا نديرو واحد التعريف مبسط للدوره الرسوبيه لا سيكل سيديمونتير. دونك لا بيريود كي كوريسبون ا ان ترانسغريسيون سويفي دين ريغريسيون دون une même région forme un cycle sédimentaire. اذا هاد التعريف المبسط خذوه حفظوه لانه ممكن تحت لكم في الفرض ببساطه ان يعني لا بيريود اللي كتبعها تجاوز بحري ثم يليه تراجع بحري في نفس المنطقة يشكل لنا الدورة الرسوبية. إذا أهمية الدورة الرسوبية في تقسيم الزمن الكرونولوجيك. إذا le cycle sédimentaire est un défendant des subdivisions stratigraphiques. Ainsi, on distingue entre les grands cycles qui déterminent les systèmes et les petits cycles qui déterminent les étages. دونك أهمية الدورة الرسوبية في تقسيم الزمن الجيولوجي أنه تيكون عند دورة يعني كبيرة وطويلة الزمن، فهي كتحدد ما يسمى بالسيستم أو النظام، ثم اللي كتكون عندي دورة صغيرة كتحدد ما يسمى بالطبق أو الإيطاج. الآن غادي نمشي نشوفوا واحد يعني جزء مهم كذلك في تقسيم الزمن الكرونوستراتيغرافيك اللي هو سكون ابيل ستراتوتيب.
اللي هي سيت اون ريفيرونس ستراتوغرافيك مونديال او مرجع يعني ستراتيغرافي عالمي. إذا on appliquant les principes stratigraphiques, les géologues ont établi dès le début du 19e siècle les corrélations entre les formations sédimentaires régionales et ils ont choisi pour cela des séquences sédimentaires qui affleurent dans certaines régions. دونك هاد النوع ديال لي ستراتوتيب او مسمى بالطبق هي مجموعه ديال لي كوش سيديمونتير اللي كتبان كتظهر في منطقه معينه. دونك سي سيكوس ابلي ستراتوتيب représente plusieurs caractéristiques parmi lesquelles donc هي عندها مجموعه من المميزات ماشي اي مجموعه من الطبقات ممكن انها تكون ستراتوتيب ولكن خصها تحقق الشروط التاليه. اولا لابسونس دو فورماسيون تكتونيك خص يكون عندي غياب يعني التشوهات التكتونيه. لا ريشيس اون فوسي ستراتيغرافيك ماران تواجد يعني المستحاثات البحريه بشكل كبير. ثم لوموجينيتي دو فاسي يعني ان المكونات الصخريه كتكون يعني متجانسه. ليميت فاسيل ا ديستانغي يعني الحدود ديال الستراتوتيب كتكون واضحه في الاعلى وفي الاسفل. دونك غالبا كيكون لي ليميت ديالهم سو دي لاكون او الفجوات. Donc, il s'agit de plus souvent de discordances de sédimentation comme les lacunes يعني انقطاع في الترسب اللي كيحدد ليا هاد الستراتوتيب من الاعلى ومن الاسفل. Donc chaque stratotype détermine une unité chronostratigraphique appelée étage. إذا كل هاد العمود الصخري اللي هو ستراتوتيب كيشكل ليا على مستوى الترتيب الزمني الستراتيغرافي ما يسمى بإيتاج يعني واحد الطبق. وهذا الطبق هذا ملي كنديروه في الزمن الجيولوجي كنسميوه اج او عمر correspond à une unité géochronologique appelée âge généralement comprise en 3 et 10 millions d'années. دونك ملي كنمشيو كناخذوا هذاك الطبق كنحطوه في الزمن الجيولوجي فحنا كنسميوه العمر اج وكيتراوح غالبا الزمن ديالو او المده ديالو من 3 الى 10 ملايين سنه. Généralement le nom d'étage est obtenu en ajoutant le suffixe IN au nom géographique de la région de stratotype. إذا المنطقة اللي تلقاو فيها هذاك ستراتوتيب كنزيدو اسم المنطقة زائد IEN هذاك السوفيكس IEN لديك البلاصة وكنسميوه باغ اكزومبل هنا بلانس باشيان. Et donc dans le stratotype à Plans Bache en Allemagne إذا هو واحد النوع ديال ستراتوتيب اللي موجود في ألمانيا. Et le maastrichtien dont le stratotype a été défini au Maastricht aux Pays-Bas en 1849. Donc هذا ماستريش هو يعني موجود في الأراضي المنخفضة ويعني وتم يعني اكتشاف ديالو سنة 1849. هذه كإضافة فقط. إذا كنشكركم على التتبع ديالكم وغادي نشوفكم في الجزء الخامس إن شاء الله من هذا الدرس.